رانا متواجدين. نهضروا من جانب الاسعار تاع المال، هو والله غير كاين شوية غلاء، بصح الغلاء الله غالب راه مقيوم. المال هدايا اللي راكم تشوفوا فيه 200 كيما هدايا هذا، دوكا حنا نبيعوا فيه 16 مليون ونص. هدايا هاوليك باش يبان لكم الخروف، ندوروه، هاي هاوليك راه هذه سلعه تاع 16 مليون ونص. الغلا هدايا الله غالب، ماشي المول اللي زادوا، كانت ازمه، هذه ازمه. حنا دوك كي تهضر معاهم يقول لك العلف، ويقول لك الشتا كاين الخير سنه، بصح ما كانوش يشوفوا باللي الموال كان يعاني. وقت فات كانت النخاله ما كانش، الشعير ما كانش، وازمة الشعير اللي كنا نشرو فيه حنا 230 و 240 ولا يدير 720، والنخاله كيف كيف كنا نشرو فيها ب 600 و 580 وما كانش. ومن بعد هما يشوفوا لك غير شهر الاخر يقول لك باللي راهو الغلا الغلا. ومن جانب تاع البيع، البيع راهو ثقيل شوية، بصح كاين الناس راهي تشري في الكباش تاع بلادنا. او لك مثال كيما انا هذيك اللي راهي مليها، ربي يبارك، ربي يربح ماليها، هذيك اللي مليها هي مبيوعه تاع الناس تاع ماليها، ربي يربحهم. كيما هذه هنا، هذا نحسبوا فيه 16 ونص، عندي من هنايا هكذا 15 ونص. هاوليك هادو مالهم هنايا، هاي هاي هادو هنايا اللي راهم هنايا 15 ونص، هادو ما كامل 15 ونص. وعندنا تاني تاع 12 ونص، عندنا تاع 11 ونص، تما كاين كل واحد ومقدوره. وان شاء الله ربي يقدر جميع واحد راه ناوي يعيد، وبارك الله فيكم وصحة عيدكم مبكر.